عندك. شوف، حاسدك تقتله بالنجاحات. الحاسد تاعك اللي يحسد فيك اقتله بالنجاحات، زيد له نجاح مور نجاح نجاح حتى يعيا، يولي يلهث وحده، يعاود يولي. ولذلك يقولوا باختصار، يعني باش نروح لموضوع اخر، يقول الشاعر: اصبر على كيد الحسود فانك قاتله، لان فان النار تاكل فان النار تاكل بعضها، فان الحاسد ياكل بعضه ان لم يجد ما ياكله. اذا النار كي تاكل واش دير؟ اذا ما لقاتش واش تاكل، حطب وكذا، تاكل بعضها وتموت وحدها. هكذا الحسود هكذا دير له، خليه يصبر عليه فانه يموت، وتغذيه كي تبدا ترد عليه وكذا، تبدا تغذية فيه وكانك تمد له في الحطب يزيد يطلع، وتبعث له فلان قول له لا يزيد يطلع. خليك خليك ومشي في طريق الله تبارك وتعالى. واياك اياك اياك ان تحسد انسان على نعمه اعطاها الله عز وجل له. والله غير من اعظم الخسارة في حياتك وفي اخلاقك انما هو الحسد. دير في بالك باللي ما تغتابش حتى تحسد. كي تحسد انسان تبدا تغتاب فيه، وما تطيحش قدر الناس حتى تحسدهم، وما توشيش بالناس حتى تحسدهم، وما تديرش النميمة حتى تحسد، لان النمام هو انسان يحسد في علاقة جميلة بين اثنين. يشوف زوج ما شاء الله ولا جماعة ما شاء الله، يدخل يفتتها ويفتكها. لماذا؟ لانه يحسد هذاك المنظر هذاك. يقول العلماء: قلب الحاسد قلب ابليس. الحاسد قلبه قلب ابليس، نسال الله السلامة والعافية. كاين غيره تقعد عند حدها، البشرية في المراة عند حدها. انت يا عجوزه وليدك تزوج، وليدك تزوج، انت جاتك الغيرة، شغل تفكرتي ايامات كنت صغيرة وكذا وعروسه جديدة وكذا ووليدك ويديها تعشى، جاتك غيره شوية. هذيك الغيرة خليها في الحدود نتاعها، غير تتجاوزي حدود الله تولي حساده. وهكذا الاحوال. وعلى هذه المسالة قيس نتايا، قيس على هذا الامر هذا. اذا لا تحاسدوا ولا تباغضوا. البغض اخواني الكرام علاش حرام علينا؟ علاه؟ لان البغض هو ابتداء، هو السبب كل شر راح تشوفه مني. كي نبغضك واش معناتها؟ نكشر وجهي في وجهك، ما نقولكش السلام عليكم، ماذا بيا كان تخلط فيا نسبك، بالك نضربك، بالك نتكلم فيك، وماذا بيا حاجة ما تجيك. البغض داخل فيه الحسد، الحسد يدخل في البغض كذلك. ولهذا التسلسل النبي عليه الصلاة والسلام احيانا يذكر لنا خلق داخل في الخلق الذي بعده. انت كي تبغض الناس راح تحسد، ولهذا الحسد سبب البغض والبغض سبب الحسد. هذا مهم لازم تفهمها، فهم متلازمان متلازمان، ومنهم يجي الشر. هذاك الشر تلقى واحد يهضر فيك هذا ماهوش حاب لك الخير. احيانا انسان ما درت له والو، نتايا ما درت له والو، والو ما درت له، يبغضك. علاه؟ حاسدك، ماهوش حابك. والحسد هذا يجي من عدم الاخلاص، من عدم الاخلاص. دوك الان واحد او يدير في الخير، علاه تحسدوا؟ انت ماذا بيك واحد يدير الخير للناس ولا لا؟ لا، علاه تحسد واحد يدير في الخير؟ انسان عالم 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 يطيح عالم، تقدرش هذه ما تجيش في الراس. عالم او يدير في الخير، كيفاش عالم واحد اخر يتكلم فيه يقول له ما تزيدوش تحضروا له، ما تسمعولوش كذا، ينحيه من الدنيا كاع؟ كيف ما تجيش، ما تجيش. هذا عالم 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 راهو على الطريق تاع ربي سبحانه وتعالى، ماهوش انسان فاسد، عالم عالم ويدعي الناس الى الخير. اذا الان كاين اشياء في النفس تاع الانسان تخلي الانسان هذاك يبغض الانسان الاخر. دوك انت تاجر عطاك ربي راس مال 120 مليار، مصانع والدنيا خير كبير عظيم، ومن بعد واحد اخر يخدم كيما انت، نفس المنتوج، نفس المنتوج، هو ماركة وانت ماركة، هو ملايير وانت ملايير، انت راك تبيع هو يبيع، علاك حاب تطيحو؟ علاه تحب؟ حسد والبغض هذاك اللي انتشر فينا، هذا ينافي الايمان ابدا، لانه من اوثق عرى الايمان الحب في الله. قال لنا النبي عليه الصلاة والسلام على سبيل الاشتراط: لا تدخلوا الجنة حتى تحابوا. مستحيل ندخلوا الجنة واحد فينا يحمل حاجة على الاخر.